ايه اهمية البروتين الحيواني؟ جسمنا فيه عضلات وانسجة، والعضلات والانسجة دي عشان تتبني بتحتاج حاجة اسمها الامينو اسيدز. جسمك بيخلق جزء منها، والجزء التاني لازم ناخده من مصدر خارجي زي الاكل. ايه الاكل اللي في الدنيا اللي موجود فيه الامينو اسيدز اللي جسمنا بيحتاجه؟ مفيش حاجة غير البروتين الحيواني، بيض، فراخ، سمك، لبن. انا شخص نباتي وما بيحبش البروتين الحيواني خالص. اعمل ايه في الحالة دي؟ في بعض الابحاث بتقول لو جمعتي ما بين نوعين من البروتين النباتي فانت غالبا هتحصلي على احتياجك من الامينو اسيدز. يعني ايه الكلام ده يا كوتش؟ يعني تجمعي ما بين العدس الاسود مثلا والحمص زي ما موجود في الكشري المصري، تجمعي ما بين اللوبيا والفاصوليا. بالمناسبة البقوليات اي حاجه بتتقسم نصين، يعني البسله تعتبر بقوليات، فانت ممكن تجمعي برضو ما بين البسله والعدس. معرفش يبقى طعمهم ايه، بس انا بقولك اختيارات يعني. واحتياجنا اليومي من البروتين الحيواني ما يقلش عن 30 جرام. وما تنسيش تتابعيني.